السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم يامن في مقطع جديد من لعبة Dimension. تحدي من صاحبي على اني التحدي كالتالي: اني العب بدولة السودان وافوز، واني احاول اوصل من ال top 10 في على العالم. طبعا احنا مركزنا حاليا مركز 109. ايوه زي ما بتشوفوا. طبعا نظام حكم المطلق، فرد المطلق، لا خليه ديمقراطي، ديمقراطي 0 0. حلو، خلينا نبلش نجند. 170,000 كوماندوز، 140,000 مدفعي، دبابة 1000، 1300 مدفعية، صاروخ مدفعية. خلينا نجيب بس 162 أو 200 من هليكوبتر، 260. طبعا هاي غالية راح تفلسني، فما راح أجيبه. راح أجيب بس لا، 50 طيارة. خلينا نقدم الوقت عشان يجونا. طبعا احنا لازم نسوي تحالفات مع الدول قلنا زي أمريكا، لكن ما بقدر. الصين بدها 400,000، 300,000. خلينا نسوي نجينا. كل شوي بتزيد، ليش؟ صارت مليون. طب خلينا ندور دولة ثانية. روسيا، حلو. خلينا نسترجع جنوب السودان. رجع توحيد، نوحد الأراضي. نسوي تحالف مع إيطاليا، نوحد الأراضي السودانية بالكامل. نحتل أو ارجع شوي هنا، استنى نشوف. وقف الوقت، نشوف مسوية مع مين أفريقيا الوسطى، مع مين مسوية تحالفات أو علاقاتها مع مين. عندها ألمانيا، من غير ألمانيا حتى مش تحالف، فخلينا نحتلها أنا قبل ما يجي حد يحتلها. طبعا عشان السكان كمان، طبعا لازم نحتل أفريقيا يعني في الأول في أي game طبيعي عشان السكان، عشان النسبة، نسبة. إمبراطورية السودان بلشت تكبر. رجعها للعاصمة. طبعا في هنا أوغندا، لكن أوغندا أنا خبري إنه عندها علاقة قوية مع الدول. سوي تحالف مع نيجيريا، ليش لا؟ والمملكة المتحدة، لأنه يعني قوية وما بدها مصاري كثير. طبعا ما في عندها كمان، ما في عندها تحالفات قوية. استراليا ممكن رخيصة وبس. اوه احتلوها، حلو. دقيقة خلينا نوقف، وقف الوقت، وقف. هنا نسوي هاي الحركة. طيب تشاد قد 5 مليون، لا انسى، يعني لازم نحتل دول أكثر. طيب الصومال استرجعت، الصومال، صومالي لاند. خلينا نقدم الوقت، خلينا خلي الحكم، خليه ديمقراطي، خليه ديمقراطي. حلو، صور صور ديمقراطي، زي كأنه بلعب على العالم هيك. طيب. إن أمريكا احتلت تقريبا نص أفريقيا. عنا الصين 7 مليون، عليت عليت 48 علاقتها كتير سيئة هي وأمريكا. لا أمريكا قوية علاقتها معها. بقدر أسوي تحالف حلو. سويت تقريبا مع أقوى دولتين في العالم. هسه الصين سوي أي شغلة غلط رحت فيها. إيش فلوس بقل؟ خلينا نبدأ واصبر، 5 مليون. دول أقل أقل، لا قوية قوية. يا ترى مين أحتل مين؟ نشوف نسبتنا احنا أي مركز صرنا. حلو، فوق 90 صرنا أتوقع. لا لا لا، صرنا 84 عالميا. حلو، حلو. السوداء خلينا نحتل معها. حلو، صدقت أنا ما صدقت صراحة. كيف يعني ارتفعت فجأة علاقتي مع الصين؟ السوداء 3 مليون. حلو كويس. راح اشتغل انا على علاقة، على التطوير، على الاقتصاد. 24,000 البحوث الاقتصادية. اقتصاد في التكافؤ 11,000. الاقتصاد الرقمي خلينا نحط فيه تقريبا 12,000. حلو حلو. طور الاقتصاد ليش لا؟ لا النيجر قوية، لو عندي حدود مع مالي كنت احتليتها. بس استنى انا النيجر تضعف عشان احتلها. خليها هيك على الحدود. مش عشان تونس احتلت الصومال. خلينا نجنب، نقلل طاقة اجتماعية، نعلي التطوير نقطتين، علي صندوق السيولة للنفقات العسكرية، خليها زائد بس 1 أو هي ولا لا بدي أكثر، لا قل هيك هيك كويس. هو أصلا هيك يعني. طب دقيقة لو خليته هيك بالأرض أو حلو حلو والله، حلو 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 حلو. لا خلص خليه هيك، هيك حلو كويس. شوف حلو صار كويس. طبعا اعذروني إذا كان صوتي يعني مش كويس، لأنه أنا مريض وما عندي مايك أصلا. صرت من أقوى الدول العربية، أقوى من الجزائر. حلو كويس. طبعا تحية للدول العربية، كل مقطع بقولها بعيد وأزيد. إيش صارت؟ حلو النيجر، حلو حلو حلو. يعني هسه إذا بهجم علي العالم تف بوجه الصين. طب ليش وقفت؟ خوفتني. أفكر إني أعمل تحالف مع الصين كمان، يصير مع أكثر ثلاث دول. حلو 600,000، يعني ما بدها كثير. إيه 600,000، 600,000. خليلي شوي الصين، خليلي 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 ليش الحدود مع مالي بشرفكم، شرفك. حلو ما يحتلي، ما بدها تحتل. يلا يلا إيه شتو التراب. حلو حلو حلو. احتل مالي، كمل احتلالنا، كمل على خطى هناك النيجر. صار عندنا حدود مع موريتانيا. إذا احتلينا موريتانيا هيك بيكون عندنا مخرج على البحر الأطلسي. على ما أظن. صحولي في التعليقات إذا هذا البحر الأطلسي أو لا. حلو احتليناها. خلينا نرجع لل أو لا، ارجع ارجع هنا، ارجع ارجع كل هنا. حلو. الهند صارت قوية. روسيا ضعفت شوي. الصين خسفت. لا. 80 علاقتي مع كل الدول ضعفت. فرنسا سقطت. اسبانيا صارت قوية هي وألمانيا. تقريبا ما في غير هذول الثلاث دول. حتى المملكة المتحدة، لا، كمان المملكة المتحدة. فرنسا سقطت سقطت سقطت. حلو كويس. احتلوا اليمن. طب ليش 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 صار؟ لا انا ما راح اعمل معاها هسه، ما راح اعمل معاها هسه. اذا هي ضعفت الدول احتلتها انا راح احتل معاها، احتل معاهم، احتل معاهم السعودية. فما راح احتل، فما راح يعني اسوي معاها دفاع. الجزائر انتحرت فيها. ول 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 هد هد هد. بقدر احتل السعودية بسرعة اضعف، فراح استنى الدول تحتلها بعدين انا احتلها، احتلها يعني، احتل السعودية. تحية للسعودية. بس يعني اللعبة هاي صار 100,000 الاقتصاد تبعي تقريبا. موريتانيا حالة حالة حالة. الفيديو صار 12 دقيقة. راح انهي الفيديو هنا. شوف إذا احتل الدول احتلوا السعودية أنا راح احتلها، احتلها. راح انزل جزء ثاني اليوم، كذا يكون اليوم. رجعوا لي للعاصمة، رجعوا لي. حتى احتلها من بس. حلو حلو، احتلوها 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 احتلوها. خليني احتلها، يلا. قسم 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 قسم. بس الاقتصاد راح يعلى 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 الصبح. يلا يلا، عرفنا العاصمة. يلا يلا يلا، قوات الباسلة، يلا. حلو، بحاول أحرر اليمن إذا يمكن أحررها والله ما بعرف. يلا حتى ناخذ عاصمة. حلو، أخذنا العاصمة. حلو حلو، ارتفاع صار الاقتصاد، صار عالي. تعرف أحكي. حلو، راح أرجع. الربع الخالي ما بيفيد، ربع الخالي ما بيفيد. خلص كفو. حلو حلو حلو، شكرا للسعودية والسعوديين، thank you. راح انهي الفيديو هنا، نكمل. يمكن ينزل الفيديو لاني يعني استمتعت بهاي السلسلة كثير. راح ينزل الفيديو الجاي كمان شوي. قبل ما ننهي الفيديو هذا خلينا نشوف مركزنا العالم. حلو كويس، احنا قديش؟ 80 تقريبا. حلو حلو، 30، احنا وصلنا 30%، 30 على العالم. اتوقع ننهي الفيديو هون. اذا عجبتكم السلسلة لا تنسوا تحطوا like واشتراك، ويمكن ينزل الفيديو الجاي كمان شوي تقريبا. بس شحن تليفوني لانه الله وكيلكم مش شحن. يلا السلام عليكم، لانه طول الفيديو.